الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله الذي لا إله إلا هو لا رب غيره ولا إله سواه المستحق لجميع أنواع العبادة ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مرحبا بكم إخوة الطيبين وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا انبأر زخبركم أحواتي نالو ما عن تدرسنا بزعبة توحيد كم دما تتصاررنا تزخنا الشركي حقنتنا تصبو جرنا كنفلتنا مالتي كنفلت كنبلن كلنا دما لازم حدث لمي أفلطت تمركيسو ديننا تخبر كم زلوه ينا نرد نعم معناته إذا دين الإسلام عقيدة له سلوك له تربية له نقول عينت عبادات ذات تقالل بمخانمة نزد ما ورست ورارس زي كنا إنما بفلطات تمركز كات صرح له نجري مالتي أما قد فلطات زلو سبدما نزيدين تفعل ميلو زنقساقس سبدما إلا الله جل وعز خير كم زدليلو إنا نردأ مالتي كمتي إمام مسلم في صحيحه زبلو من حديث معاوية رضي الله عنهما من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين الله جل وعز خير زدليل سب إلا أبتديناتو ردئتي هو بيلم مالتي نعم مفهوم المخالفة زبهر له نزي بتتعراري نزي حديث كنردو أنكلنا كمت شيخ الإسلام عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه زبلوه أبتديناتو زي مهر أبديناتو شلالت النتزلوه كردأون زي دلي رب خير كم زي دلي اللي ترايز فلت إلى مالتي أكالي حديث دما نبي عليه الصلاة والسلام زبروه من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة خرجه مسلم في صحيحه فلتتنا خد اللي بلو وعزاز جمرة ما قدز حزة ما قدنا جنة دما يفاخص له رب سبحانه وتعالى ما نياتو جنة خاطو تخينو حدا سب ناب جنة زؤتو مقدم الزفلتي كاب جهنم زفرح سب دما إلا كابتي ناب جهنم زوسدك مقدتات نخط رحق زحق زكا فلتت مزهر لي مالتي سلازي دما زدرسنا حقنتنا توحيدن حقنت دما انتايتي الشركة غمزبهال صبو جرنا هنفلت كم أرأستحي زيو مالتي فلذلك حد السلاميك بهال تغيرون دما أصلا إسلام انتاي مالت ديو نرب سبحانه وتعالى ختم مارخ كاللخا إدكاته بو تأزازاتنا تخبر مخان كقال تأتو بارياناتو مخان مالت كوي رب سبحانه وتعالى دما أنا بيني سلزخونكو فطاري
بزي كايد ما نخالي فطور أي تجزأ بلك أملخوت أي تكبر نخالي سبب لك نخالي فطور أبتو تقبر عينة عبادات دمات إزازات إخلاص جير كان عيت راي كبر لي مسي زخون عينة مشارختي أي تأتو أب ساعة زي مسلم تخون مالك أب ساعة زي مسلم تخون لأن الله جل وعز هو الإله الحق أبزا مريت زي أب زوح آلهة له يعبدون من دون الله قنتي إله الحق زبهل هو الله جل وعز ما نتوت عبادان عود رئيس الزقباء لا إله غيره ولا رب سواه الإله أملخوتنا بحق زقباء بزيكو خالي ما نميل بزيكو دما خالي فتار سلزيه لا مالتي لازم دما حدا فتارينا نبلتو خينا وتي عبادة نعود رايك نقبر كم زلنا هنا تناقض أب حبرة سبنا حجي النصارى يبلو حادي فتارينا قال بقال مستمع سلام السماء معيهم طيب أبتي عبادة حادي فتارينا انتهلنا عبادة لما نخا تقبر أبزا ساعة زيان فلا لما دجو التوحيد والشرك أبتع عينتات عبادات شعوب فلا لما دجو اليوم ثالث ثلاثة وغيرهم استفر على عينة معبودات اللوم أما نحن لا إله إلا الله لا إله لنا غيره ولا رب لنا سواه لكن إذن فلتزل لنا قدامي نبي آدم عليه السلام كسابت محمد عليه الصلاة والسلام إذي عقيداناتهم حدي إذي توحيدناتهم حدي كلهم تسامامي عملوا بزيكا نرب سبحانه وتعالى نخالي من نفطر عبادة خمزي قبع إذا كلهم تسامامي عديم لكن اختلافنا يتعشمو خولي خل تحقتات ربه وردهم كله حقتات عينة صلاة يخون عينة زكاة وطاطا عينة ناي الصيام إذا كاب نبي كاب رسولنا برسول كاب حزبنا بحزبي أمونغو مسلمين كفر عليه خيل مالتي مستمناي قدامت نابنة أمة محمد أمة موسى عليه السلام ثم موسى عليه السلام أمينهم أب توحيد زمتو أب توحيد خلاف زبها ليبلنا كلنا مسلميننا كلنا نحاد رب سبحانه وتعالى نملخ كم دمان عيسى عليه السلام زأمنلون بروخم نبي أبتستوز قدفهم مقد زموتو سبات مزيهم كلنا مسلمين فللي زبها النقر يبلنان قنا بتعينت حقتات قن كنفلال نخر مناتو تحقاقي تلام ربهال هو الله جل وعز نقوم موسى نهزبخا نقرب أما على تخلت جزيس قدون تيلوم رب سبحانه وتعالى قال محمد عليه الصلاة والسلام إلو نأمتنا كانوا قرب أما على تحمش تجيزيس قدوهم زلوم هكذا زي في الليز بهالنجر أما انتهيت لنا أبتي حقتاتي لكن أبتي عقائد أبتوحيد أبناء شركة قداية تخينو أبزي خلاف بهالنجر يلنا مونغو نبيات لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا أما دين الله جل وعز حدي دين الإسلام حدي كم كلهم نبيات دما خلاف زبهال عقيدة التوحيد يوبل من كلهم رب سبحانه وتعالى يجزؤوا نعود ما دعاء قبر خلو نعود تري لمنوا كابو تري فرحوا نعود ما كابو ما يتسفوا صلاة يخون صيام يخون استفر على عينة عبادات من كم زقبة فليتم رب تري قبرهم زنبرو سرديو أبدا عبد توحيد عبد عقيدة إخوة الطيبين خلاف زبها النجر أمونغو نبيات يلن وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه زي أولا بقرآن تورد أمبر ذات إزاز زي أنه كل ود سبت ملكتيا كب آدم عليه الصلاة والسلام جميركا كسبتنا يمود أتفطور خلاص زي أخن قاعدة حزوة
رب سبحانه وتعالى تأزاز أنبيريو عزيزنا بزي كون خالق من فطور عبادة هنقبر كم زي بلنا عبادة نعود رايك تقبر لكم بصلاة كن أتون كلنا قل لهنا أما عالتي ندقاق مالا السادم من تأى بسورة الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين هذا تعليم عبيت مرتيو رب سبحانه وتعالى بزا آية قدي فلنا زلو السادم من تأيو أب توحيد زعلم إذا خبركم أحواتي إياك نعبد وإياك نستعين عبادة نع خاطرنا نقبر اعتراف صريح رب سبحانه وتعالى توجيه بنا له بين خائخان نع خاطرنا عبادة نقبر نع خاطرنا نقزأ أملخوت نع خاطر يزخون بزيك خدمة خالي حقازي يبلنا نبزي قدايزي أبتين نقبرو عينة عبادتات حقازي نفس خطريخ سلزا حقاز كابا خطرين حتى تلنا الله أكبر ريو جملتان يعني غريبة جدا نعغائنا عبادة نقبر أبتين نقبرو عبادات دم حقاز كابا خان حتى لا رب لنا ولا معين لنا سواك سلزا حجز كابون حتت ولا حول ولا قوة لنا إلا به سلزي أبتيز أزازنا تأزازات نعود رايمتان خنجزة حيلي بنا حجز دما خابو تراين حتت مالتي إذن أبزز عتزي عبادة نعود تغير كدما سخط بلوت سبتخون بلوت سبتخون شعو مغنياتو ترب سبحانه وتعالى زدليو تكبر سلز الله وكم تخلهم علماء زبلوه مقام العبودية هي من أشرف المقامات لرب سبحانه وتعالى باريا مخان كبريو معاريو بل القرآن تنبيبنا نخلهم نبيات مقامنا توم حف كم زبلهم كرئنا كله بتي ناي عبادة بالسم بتي ناي بارنت سمتوا عم رب سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلة الإسراء والمعراج زخد الله مشت بمقام عبودية بسمنا بارنت تسوع رب سبحانه وتعالى محمد عليه الصلاة والسلام الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب على رسوله أو على نبيه زي كنت أنزل على عبده ابتبارياناته ابت مقام الدعوة دمان ترئنايو وأنه لما قام عبد الله يدعوه قام عبد الله أي رسول عليه الصلاة والسلام مالتي إذن أنت عابد يعني باريان تخينك أنت شريف أنت عظيم مقامناتك بوتاناتك أقدم رب سبحانه وتعالى حفظ بلي سلزتهم أنبياء عباد الله المخلصين بتزقبرون برو عبودية دمه زبالة صبات كينا أبتعي زقبرو عينة عبادة دمه زركوبم وانتسائنو رب سبحانه وتعالى مرحتنا حلفتنا أبنتنا ونجيروا مالتي الرسل والأنبياء مالتي بدح اليوم دماء الصديقين نعم الصديقون زم صادقين تختلتني رسل عليه الصلاة والسلام مالتي على رأسهم الصديق الأكبر رضي الله عنه أبو بكر الصديق أبو خلو الرسول عليه الصلاة والسلام أمين له أمور الغيبيات قد ما نمسب أمين له تزقبع عبادة غيره حقوقنا يا رب سبحانه وتعالى انتهي مخانو ترديو أفلتت مركسو كل تغقب رزق عبادات
غيرو مالتي وخالوت رسعبونا له مالتي فلذلك ثم الرسل والأنبياء السمح زوم زخدو مقدي انتي مخانو ويدما تعقيداناتهم انتي مخانو اتي توحيد زبهالك كابينا نوسد كمي يقرنا نعلم زبل استخلال نبوري نعم أنا بتلقى جامع عقيداناتنا بلا الله أولا نزع عقيدة زي قبل بناد سرت امنتي عقيدة فاسدة له عقيدة صحيحة له سلزت الصحيح زغنا عقيدة قبل بناد سرت امنت كابينا نوسدو كم من ينمهارو الزر استقدم في على الله أولا العقيدة خبركم أحواتي شبت زاد اللي عابي قدايو حساب كأفسس حساب بحساب يدفرس رئيتو خاقلت زبها له قداي أيقونان زو قداي زي عابي قدايو رب سبحانه وتعالى نزخنا طري نزخنا مهار كان زفترنا مخنيات السيء سلازي خابي كم نوسد كنفلت جدا كفكونا كابينا نوسد زبل حتى كما تسألوا طيب كابينا نوسده أولا كتاب رب سبحانه وتعالى كمدو ما كاب سنة مالتي كاب زغلت كتابنا نوسد قرآن والسنة لأنه لا أحد أعلم بالله وما يجب له وما ينزه عنه من الله جل وعز ذا عقيدة مصدرناتو كابينا نوسد كاب كتاب سنة لأن كم رب سبحانه وتعالى غيرو كل نفسه زفلت يلن انتاي كي يتطلق كم رب سبحانه وتعالى كم نفسه زفلت يلن مالتي بحري دما كم رسول عليه الصلاة والسلام غيرو دما رب انتاي فتو انتاي يتطلق دفلت فطور يلن سلازيت عقيدة لا تناقض كتاب سنة لنا نوسدو خبركم أحواتي أنا مثلني أنا رئيتوناتي كمزيو اكلا خمزي دي الكاد وستد نجر أيكونن وي صدرات نحوم لي أبوتات نحوم لنا وي بهلنايو وي دم قوامنا عدنايو قوامنا حجرنا الكاد وستد نجر أيكونن فم تقدم درس زبالكوا أقبري بسم حجر بسم أورجا بسم بهر بسم قبيلة بسم صدرخ يكون كان تتصوع ويتحدث إنما بينها وخل زخنا عدمة واهبك بين خاتن سلست حتتات حتتنا خامالتي من ربك زي عقيدة له عقيدة زد لي قدام وما دينك تدينات كانتيو دينات نادما عقائد له سلوك له سنة سرعة له زتفلا لعينة عبادات له مالتي زون كده حتتينا مني تنبيناتك زحتون كتمتيا مالتي كابي سلازو وسدك أخاب مخت ملس هنا وقفة ملس جدا كنملسينا مالتي قبر مسأتنا قلت ملسس كابي يخون زلوه زي اعتقد حتناتي مالتي كن فلتازل لنا فما دل عليه الكتاب والسنة في حق الله جل وعز آمنا به واعتقدناه طيب تجبتب كتاب السنة نزرخبنا وخبت حقوقنا يا رب سبحانه وتعالى نربي الله قبروز قبأنا كتاب السنة نتلو نأمن له طيب نصرح له خاني أما الكتاب السنة زي اللي نقرته خينا نقدفه هكذا صلف الصالحين قم يمنرهم ولهذا لم يحصل بينهم اختلاف في الاعتقاد أما صلف الصالحين نا اعتقاد زي مرد أي نبرا كلهم ترداد أمم عقيداناتهم حنتئة سلازي دما جماعاناتهم حنتئة ترنفتو جل دما نيرم مالتي لأن الله جل وعز قال أتي اللومي عقائد اختلاف زبهالت زي جيرم زرباناتهم كترنف اللومي
كالسمامعيهم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا أبت كتاب سنان زبولو قد انتلهم أبقوا تترنفهم أبقوا انت تسمامعهم زي مردداء أي متسيني خلاف زبها النجر أي كهلوني يا إخواني كتاب سنان سلا نقدف كندي أدراشات كفلنا زتاكو نقبرينا كندي سيمينارات تباهلوكو سبت ترنفو يزراربيو كندي حسابات مفساس تباهلو سب رأي خفيلو مزراربو قايم كندي ترنافة كندي قجلاتات كندي ودبات كوريناينا نرئونا لنا نمنتاي دقا زي تترنفو نمنتاي دقا دحرتي زخلو هتافات زخلو زربا أما جرشتا فشلو تيلنا قلوبهم مختلفة أساس لزي اللي والله الذي لا إله إلا هو قلوب أب عقيدان انت زي أتيو لبنا أب كتاب سنان انت زي تمركسو مودأته فشليو لأن من الذي خلق القلب نزل بمن يفتير وانتلنا الله جل وعز أنا مثالكم تقولكم بكر لزئة قاسة هذه إذا بكر زئة طيب لا شك كلها نغم نفلطة ما يكن أتولينا إذا ما يتصري تخينو كستيو نغانا سب كستي الكاي تصري تخينو رصح تخينو دما أي ستي الكاني سرزي لبنا يزلك يكونن ويدما كوبايا سرزلك أيكونن أبت كوبايا انتي أتو أبت لب دما انتي أتو أبزل بزي اعتقاد الصحيح زغنا يا أتو تخينو تحساب كالراغبيو طرنا فخ متسيو عوت كمتسيو أب الدنيا أخيرا عوت متسي مالتي أبتلبقن اختلاف الاعتقاد اختلاف الآراء اختلاف المناهج انتليو رب سبحانه وتعالى بساعة زي يفرق شملنا ما يزبزح حقه يكون قطري ما يزبزح يكون خلاص تكفي هذه الآية واعتصموا بحبل الله حبل الله هو الإسلام يا أخوانا هو توحيد هو كتاب الله جل وعز وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم هذا هو حبل الله المتين هذا هو الصراط المستقيم جميعا لنا كلهم وتو نفزع عن كيل لنا مالتي ولا تفرقوا أي تفرق لي بلنا له تفرق لي من تايب تأكبوا بأدراج تأكبوا زنبرة سبسي فحيت بلو لا اعتصموا بحبل الله أبزي كتاب الله جل وعز تترنفوا أبزي سنانا يا رسول عليه الصلاة والسلام تأكبوا اعتقادناتكم صحيح قبروا بنت أرود ما خب شرك رحقوا خب بدع رحقوا خب معاصر رحقوا خب ماذا تقول إزيت مقدي هداية فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى طفعة لن ولا شقاء لن مقدي يا رب سبحانه وتعالى أنت حزنا مادته لا في الدنيا ولا في الآخرة ولذلك تم سلف الصالحين نعوم زخطلوا دماء سموا بالفرقة الناجية فرقة الناجية تباهلهم توعزيا عودت قجلة تباهلة تطوع نمنتاي طرنافنا تمع كتاب سنان سلزخنا هكذا لأن النبي عليه الصلاة والسلام مسكر لهم أمة محمد عليه الصلاة والسلام تفترق إلى 73 فرقة أبسد أنسر استنقج اللهم تفلالة إذ الرسول عليه الصلاة والسلام أعلم نجرم نعم حانتو قجلة ترى الله مقدح ذات خيد أنزنا وبركلا مقدح ذات خيد حانت الساعة الله أكبر زاقو جل زي أدب أمن تاي تتعرفان تيلا أبت كتابنا يا رب سبحانه وتعالى أبت سنانا يا رسول عليه الصلاة والسلام تتعرفون مخدو مالتي
زد ما انتي ترنيفهم تيلنا زخبركم أحواتي قربت حبر زي كنا بهلنا عدتات زي كنا بأورجا زي كنا بهاجراونت زي كنس بتي عقيدة مالتيو كم ترسول زبلوا عليه الصلاة والسلام لما تفدل لي متيو عندي سبات الله تعقيدناتهم ككتاب سنة وطو زخنا أسلامنا نابلون كله علم الكلام ناي هاتو قطو زربا أو عقيدناتهم روسل له ناي فلسفنا عقيدناتهم كابوم زوسل له كابوم نوسط غينا دم أمانقونا تفرق مفللاي كمتيو 100 مرة لا مليون مرة هذا سبب ميديا متيو أتم سبات نترنف تهيدو كنترنف أين خادينينا ترب سبحانه وتعالى زدل يزول ترنف ناي أكال ترايزي كودا ناي لبي إذا لب دما أبتي كتاب سنان مثل السماء معي مالتي أبو تزيت السماء معي خد ترنف كبيدي مالتي فالله المستعان وقند دما خد الفلاليلو زخ على قداي انت اليو أبشركي انت اللي نعملت الشركن توحيدن تتعراريو ومخا السلامي تباهيدو بشركي ودقتو خينو أمر خطير جدا أمر خطير جدا سنزيز خبركم أحواتي تعالوا نبتأ مقد نعيم للملس ثم انبياء نبروا ثم رسل عليه الصلاة والسلام كم دمتهم صالحين والصادقين نبروا مقدي نملس مالتي فلا بد توحيد كدليو أبتم قدي أنبياء نبروا تطوهم بلا لنا مالتي فمن وحد الله كندي سلامي الله أنا أسلامي إبل لكنه لا يصدق الرسل إلا محمد عليه الصلاة والسلام كندير له نهالوت أنبياء يوحدوهم لكن النبي عليه الصلاة والسلام يأمن يبل فهذا لم يوحد الله جل وعز زبل الكفر أتيزي إذا الكفر أتو نموسى عليه السلام أمينه نعيسى عليه السلام أمينه نرسول عليه الصلاة والسلام زي أمن تغينه كم نبي مالتي كم نبي زي أمن اللون تغينه إذا الكفر ودق قبل من لا إله إلا الله بل محمد رسول الله بل لكن عيسى عليه السلام نبي مخانو زي أمن تغينه الكفر ودق أي تقمني لأن الرسل جميعا رب سبحانه وتعالى سددهم رب سددوا لأخدم ما أجزي خامتا ولا بدحر خامتا ولا قدم خامتا أمبركت أمن اللي يزلك ما دام زي اعتقاد سلزخونه الكتاب سنة استقلت أخب كله كتأمن ترى يزلك فمن وحد الله جل وعز ولم يصدق نوحا في زمانه أو إبراهيم في زمانه أو هودا في زمانه أو صالحا أو إسماعيل أو إسحاق أو يعقوب أو من بعدهم إلى نبينا عليه الصلاة والسلام فهو كافر بالله جل وعز نربي أمني هذا طيب لكن النوح عليه السلام أي أمن اللوني أجزيو لا إله إلا الله بالقر فطار هذا مخاني أمن أجزي نوح عليه السلام نوح نبي مخانو زي أمن تغينو إبراهيم دما نبي مخانو زي أمن تغينو هود صالح إسماعيل وإسحاق وقال أوت نبيات أنبياء مخانو زي أمن تغينو أنت توحيدنا تفاشديو هذا شدش يديز فرس أي طعموني سلمنا ناتو دما قبول يكونن هذا هو الحق الإسلام الجزء آدم عليه السلام نبرة لو مزلو سلمنا كل حدي وناتو تقالي فتارة سلزيل طيب الجزء نوح زلو نوح خطلوا لهم
حقتاتنا تخبروا لهم لومي دمان محمد عليه الصلاة والسلام حقتاتنا تختلهم وخدوا لهم أب أمنت تمتينا جن أب تعقيدان تمتينا فللي زبها النجار يبلان أب تحقتاتنا غنفر على زخر مالتي أبتي عينة عبادات نوح دشرع لهم رب سر دشرعه نعو تختلهم خدوا محمد عليه الصلاة والسلام دما زاززنات ازازات الله خاب رب استوهبه نعند دما نتكبرن مالتي هذا هو بارك الله فيكم فاليهود والنصارى انتمتينا لم يصدقوا محمد عليه الصلاة والسلام بتم اليهودويان كمدمتهم كريستيان النبي عليه الصلاة والسلام كم نبوكوا يأمنوا لهم فبذلك صاروا كفارا ضلالا طفؤات كوينهم كحداماتهم كوينهم مالتي ولا حد خبهم أنا حادي فتارينا انت بلك حتى ماذا تقول في رسول الله صلى الله عليه وسلم الرسول عليه الصلاة والسلام انتهيتوا بلو حتى رسول النبي عليه الصلاة والسلام مخانون تأمينوا يدخل الإسلام خدعهم نبي مخانو أمين اللغو كخط لهم زلني أمين اللغو إذا السحيز وزمت حقاقات كاب ربو مخانو فريدة كخط له نعي واجب يزبل تخينه هنا يصير مسلما نعيسى عليه السلام دما خيحيد اللغو بل كم ربي أمن اللونيا كم نبي إذا أمن اللو زبل تخينه هذا يصير مسلما أصلا ما يخون مالتي كل شركيات دما يرحق كم نصارى دصنا حلو شركيات كله يرحق مالتي ساعة الإسلام يقبل لكن محمد عليه الصلاة والسلام زي أمن تخينه نخال أوث نبيات نقولهم يأمن تخينه زي أي تقموني لأن الرسول عليه الصلاة والسلام كلها ناس لدمته كلها ناس لزت إني رسول قل يا أيها الناس قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الإنس والجن كلهم هذه جزء رسولنا محمد عليه الصلاة والسلام ولا توم اليهود والنصارى رسولنا تمكو فيتم تليهم محمد عليه الصلاة والسلام انت أمينهم ولو انت تختلهم جنة خاطوا يوم انت نتيقهم من تخحيدهم حقتات ناتو أي دلنا نزبلوا تغينا بساعة زي مسيرنا تو معروف مالتي حتى سلامة يتباهي له حدثت أنا نرب سبحانه وتعالى أمني نرسول عليه الصلاة والسلام دم أمني أكل كتاب سنة نزل أمن لكن أبزي تحريم الزنا زنا حرام وخانو أي أمنين يزبل تخين بساعة زي وتأخذ بسلمنا عياذا بالله مراتو كتاب سنة كاب رب سبحانه وتعالى قال أمين قال تخحدونا قرأ يكونن هذا دم يبلك أنا أصدق الرسل جميعا نقول لهم أمر لهم رسل بمخارم متن ولا رسول عليه الصلاة والسلام مالتي لكن أبزي تحريم اللواط نايقب رسولهم سرح حرام كهون أي قبؤني أي أمر لوني يزبل تخينه يصير كافرا لكن ينقر إقامة الحجة إذا كتاب سنان حرام مخانو استرقا قتيل تردو لا ولا حرام يكون ده أمبر حرام يكون نزي حرام كخون يبلون أي قبلون يبل تخينه هنا لا ينفعه توحيده إيماناته أي تقموني وناتو رسول ربنا يحسن له كم ما استهزاء بالرسول عليه الصلاة والسلام استهزاء بالدين بدين من لقات بربي من لقات برسول عليه الصلاة والسلام كتلاقت زد ما كفر يتوكا أبشرك يتوكا عياذا بالله فلذلك الشرك زخبركم حواتي ضد التوحيد تتعراري ناي توحيدي مستر رسول عليه الصلاة والسلام حيزو زمت مجدد التعريري فلذلك التوحيد تبقينا نفلط قبا اتشرك دما نفلط لنا مالتي فلطت مالت دما خابي وستدنتلنا كابت كتاب سنان كابونتاتهم مالتي بزي مجدد دما عقيداناتنا
صوري كهون يخل بدحر زي طرناف متص بدحر زي كلنا أبتن دليل طرناف متص نخل صفوفنا تنحاد خون يخل شتنا دما علامنا دما حاد خون مالتي زيت أساس زقيت سور طبعا كيسون كلوجن نيونجو نايج أنافر ولا حنتي تقمني سور كدلدل له سور ناتنا دما تصحيح الاعتقاد توحيد ناتنا نحزال لنا شرك دما انتي مخان فريتنا خابو نرحق لنا مالتي بارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته